الشعلالي، البابري، هذا بن رمضان، بن رمضان، بن رمضان، بن رمضان، بن رمضان، بن رمضان، بن رمضان. التاريخ يعيد نفسه، التاريخ يعيد نفسه من الهادي. السلام عليكم، اهلا بالمكشخين الكل. نعرف اللي المكشخين الكل يستنوا في الميركاتو، يستنوا في اخر اخبار الميركاتو في الترجي. مصطفى سانغاري بنسبه، خليني نقول لكم، بنسبة 99% ماهوش في يجي للترجي، حتى ولو انه هو تمرد على فريقه وحاب يجي للترجي، لكن ماهوش هو المهاجم القادم للترجي. ثم مهاجم اخر، وفي الايام القليلة القادمة من هنا حتى ممكن 24 48 ساعة بكثير، والادارة باش تعلن على المهاجم الجديد ومعاه تقريبا لاعب وسط ميدان. ترجي باش تمشي تلعب المباراة الذهاب نتاعت الدور التمهيدي للأول، وإن شاء الله تجي تعود بنتيجة إيجابية من النيجر. والخبر الثاني العاجل هو أن نصر الدين نابي مدرب كايزر شيفس الجنوب أفريقي قدم استقالته من الفريق نتاعو ومروح لتونس، وظهر لي أحسن خليفة لكنزاري. هذه معناها من مصادري، يعني أن نصر الدين نابي ممكن هو يكون المدرب القادم للترجي الرياضي، وإن شاء الله المنامة تثبت. شكرا جمهور الترجي الكل.